تفه عليكي ما اوسخك، عن شرفك ما اوسخك. عم تحطها بوشي بنت الكلب، يعني ابوك بوشي عم تحطيها يا سافله يا وسخة. تفه على شرفك شرف عنزه. واذا كنتي معذوره وليه؟ حتضلي طول عمرك؟ راجع لك بعد كم يوم، راجع لك يلي عن شرفك على شرف هذيك الحيوانه ام خضر يلي عنك يا نوريه. يعني ابوك شو رجسه انت وياها انجس من بعض. تفه على شرفك زمان، يعني ابو النجاسة تبعك. وينه هذا البطيخ؟ ما بدي اسمع صوتك وليه؟ ما بدي اسمعه. الحمد لله، الحمد لله يا رب. انت معذوره ها؟ قومي لشوف، فوتي قدامي اشلحي.